لا تعال احكي لك كلمة، راح احكي لك اياد، احكي لك كلمة. اجوا عده مرات واجوا على مراحل طويلة يعني، وكل واحد اوعد نحن مش شايفين اي شيء. قالوا طلع مخراز وما طلع مخراز، كل مرة نصير شيء. طلعنا شفنا طلع مخراز ونكرر بنعمله، وصرنا تقريبا من يعني يكون بداية التسعينات لحد اليوم ما ندكش مسمار في المنطقة هاي كلها. فبدلوا مكاتب وما كان يشوفهم يعني، وبدكوا يطلعوا. المرة جاية الرئيس انا مش بحكي حدا هان بالصدفة، اخرى واحد لانه طالب حساب جارنا مرتاح، شافه بيشوف قدام المية عنده ما بيقدرش يفوت داره. احنا ما بنقدرش نفوت الدار في الوضع يعني، في الصيف غبرة وبالشتويه وحل، وما تسالش لا ناظر سيارة ولا شيء ولا بتعرف في اجرك ولا فيش مرة. إيه شو يعني فيش، اقول لك الوضع الموجود هنا ولا في اي مخيم تلك المسؤولين عندهم. احنا مرة ودونا حيوف، احنا ودونا حيوف واحنا موافقين عليه، اشتغلوا بندفع زي ما انت شايف. المسؤولين الرئيس نفسه مستعد يعيش ساعة في وضعنا انه يلا جيب شوف.